سلام البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في لاشين. اليوم جيت ندير لكم فيديو جديده من نوع واحد اخر. اول مره غادي نديرها في لاشين ديالي، زعما كيعجبوني صراحه نتفرج في هذا النوع ديال الفيديو، حيت كتخليني نشوف من تجارب الناس واش يصلح لي هذا البرودوي ولا ما يصلحليش. واخا صراحه ماشي ديما كيكون نفس التجربه عند الكل، مي كنستافد منهم. غادي كيف ما شفتوا في العنوان، اليوم غادي ندير لكم ان فيديو على لي برودوي اللي تسالاو ليا، استعملتهم وتسالاو واش كيستاهلوا انهم يعاودوا يتشراو ولا ما تيستاهلوش. نبداو باول سيكسيون اللي هي سيكسيون ديال الشعر، يعني تو سو كي منتجات ديال الشعر، وعاد ندوزو لي سوان والكور اي تو بالتدريج. يعني مهم الا بغيتو تشوفوا الفيديو حتى الاخر بقاو معايا حتى الاخر. اول منتج غادي نهضر عليه في المنتجات ديال الشعر اللي هو شامبون ديال ماكاداميا. يدير بحال هكا. صراحه هاد الشامبوان لا غام كلها باقي تسالى لي لو شامبوان، باقي ليا لابري شامبوان، لو ماسك و لويل ابري دوش وباش كتشققي شعرك. يعني هادو كلهم خطير. هاد لا غام تنصح بها، واخا شويه الثمن ديالها طالع ايتو، مي كتستاهل فرانشمون. هذا سي ان توب، سي ان توب. وإلا جاب الوقت ان شاء الله غنعاود نشري وغادي نعاود نجرب. داكوغ، ندوزو لثاني منتج. هذا فاليديتو. ثاني منتج اللي هو ديال ايف روشي شامبوان. هذا ديال لويل جوجوبا. عندي هو والماسك والويل ديالو مازال ما ساليتهاش، كنديرها مره مي صراحه هاد لي دو راه عندي دابا لو 3 باكي، ساليت جوج وباقي لي لو التروازيام راه في الحمام كنستعمل فيه، قرب يتسالى. يعني بانه عاجبني كوميم، احسن من دوطخ شامبون. صراحه كيصلح، كيرطب الشعر، فيه ريحه زويونه، ما كيخسرش الشعر مع ما فيه سون سيليكون سون بارابين و سون كولورون. كذلك بالنسبه للماكاداميا حتى هو راه سون سيليكون سون بارابين اي سون سولفات. بالنسبه حتى لي بيرسون اللي دايرين لا كيراتين و بيان لو تانينو يصلح لهم. المهم بالنسبه لهاد لا غام جو لا فاليد ديال لويل جوجوبا ديال ايف روشي. صراحه الي توب توب توب. ندوزو اون اوتر غام ديال ايف روشي نيت. هاد لا غام ديال لافوان شامبوان اي تو مشاو ساليتهم وما خليتهمش باش ندير لا فيديو، صراحه نسيت. مي هذا صراحه فيه ريحه فنه الريحه زوينه، حتى هو ما بيهش ما خايبش وماشي زوين. يعني جو بريفير انا ديال جوجوبا عليه، مي الريحه هذا فنه. عرفتي تشمي ريحه الزهر في شعرك، جو فاليد 1000%. هذا ما بيهش. يعني بالنسبه احتيجيوني انا لي برودوي ايف روشي احسن من ما نشري بونتين ولا شي حاجه، كيجيوني ما كيخسروش لي شوفو بزاف د الحوايج. هذا جو لو فاليد. كانت عندي لا غام كلها، كان عندي حتى لو بو ديال لا كريم اي تو. صراحه ما شي انا لا بلوبار دابا وليت كندير الماس لابري شامبوان و شامبوان، هادشي اللي كندير. لو دوزيام برودوي نسيت ما هضرت لكمش على اماس شامبوان واحد اخر، لو ديرني شامبوان اللي هو هذا صراحه سي ان فلوب بور موا. قال لك اونتي شوت اي تو، كيدير حتى حاجه وريحته خايبه بحال ديك ريحه العنب الخضر هكاك داير. صراحه انا هذا ما جاني، ما كيدير حتى شي حاجه. هذا ديال ايفوشي. لي دو زوتر غام اللي قلت لكم ديال لافوان ولا ديال جوجوبا زوينين. سوس هذا بور موا سي ان فلوب، ما عجبنيش. ندوزو للسيكسيون الثانيه اللي هي غنهضروا شويه على لي سوان ديال البشره، باش كنغسل وجهي، كندير لي زيكران اي تو. مهم اول حاجه غنهضر عليها هو هذا افاكلا ديال لا روش بوزي. صراحه هذا سي ان جيل زوين ما بيهش. انا اللي كنصح به هو لي بو اللي عندهم ناشفه وجههم،
ما يستعملوهش يبعدوا عليه كومبليتوم، حيتاش انا عندي اون بو ميكست وكنت كنلقى مع المشكل كينشف ليا دي زون. مي صراحه كينظف مزيان وكيبقى ان برودوي لي دو كونتيتي، يعني كيبقى لك راه فيه 400 مليلتر، يعني غيدوم لك بزاف. مي صراحه بوغ لي بو لي هما ميدمين غراس زوين كينشف لابو، يعني ما غاديش تحتاجي كل ساعه تغسلي وجهك ولا شي حاجه. مي بوغ لي المهم انا بوغ لي بو غراس جو فاليد، بوغ لي بو سيش نو جو نو فاليد با. ندوزو البرودوي الثاني اللي هو هاد لو ايدراج فيجيتال ديال ايف روشي، حتى هو سي ان نيتوايون. هذا صراحه عادي، ان نيتوايون الا بغيتي تشري ان نيتوايون ماشي غالي ايتو، تقدري تستعملي هاد النيتوايون زوين، كيدير الغرض، كيقضي الغرض، كيغسل اون ميم طون كتديماكي وجهك وكتغسلي بيه وكديري الطونور ديالك، يعني كيقضي الغرض. يعني بوغ موا ان برودوي رخيص وماشي زعما كيقضي الغرض، كيوفي بالغرض كيف ما فهمتوا. ندوزو لهذا اللي كان داير الضجه ديال ماي واي، شريته النهار الاول اللي استعملته، راه درت فيه عندي شريت دو توب، راه ساليت دو توب. المره الاولى اللي درته ما نقولكمش تخلعت بدات ينوض لي الحبوب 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 الحبوب. مي ابري او فور يا ميزور بقى كيصفى لي وجهي. مي صراحه تاني كيجيني كينشف البشره بزاف. جو نو فاليد با بور موا. انا كاينين باغ اكزومبل عندك نيوتروجينا، كاينين بزاف الحوايج اللي انا بالنسبه ليا حسن. هذا رخيص بوغ لي بول اللي عندهم الحبوب ولا يدما بشرتهم بزاف نصحو يستعملوا. مي بوغ دي بو كي سون سيش ميكس ولا اي حاجه ما كنصحهمش دوتو يستعملوا هذا، وصراحه ما نعاودش نشري. ندوزو الان اكران ديال فوريفر. هذا صراحه ما بيهش بور موا، اللي عجبني فيه لابليكاتور هكا بس كترشيه وكديريه دغيا، يعني الا كنتي مزروبه ولا اي حاجه ممكن تستعمليه بالزربه، كترشيه على وجهك فيت فيه وكتطليه. يعني سي هادي هي لافونتاج اللي فيه، كيدير خدمته صراحه في ان اس بي اف دو 30 كيحمي الشمس. انا صراحه ماشي من داك النوع اللي كيعاود ليكرون كل 2 اور كيف ما نقول لكم، كنديرو من الصباح ربي حتى الليل، يعني حتى تندخل للدار بحال هاتي سورتو مع الخدمه ايتو. اون بليس دو سا كنكون في الخدمه، يعني ما كنحتاجش نعاود ليكرون شاك فوا، يعني ما عنديش الغرض به. مي صراحه حتى ملي كنت زعما من قبل ولا شي حاجه ما عمرني كنت كنعاود ليكرون، كديريه من الصباح حتى الليل، وصراحه ما ديما تنلقى فيه زعما مزيان. انا شريت كان عندي دو توب من هذا وساليتهم بجوجهم وصراحه وكانوا زوينين. كنهرسي كيطيحوا لي النيت. ندوزو لو دوزيام اكران اللي غنوريه لكم، اللي هو هذا كليريال ديال اس في ار تلفت كاع. مهم هذا زوين صراحه. هذا خرجوا لي ديرماتولوج، كنت مشيت عنده كانت ناط لي الحساسيه في الجلد ديالي. هذا سي اون تري هوت بروتيكسيون، يعني اس بي اف 50، يعني وفيه حتى كيحيد حتى لي بيغمون لي مارون، يعني انتي تاش. هذا هو علاش خرجوا لي، حقاش كانوا خلات لي الحساسيه اي دوكو خلات لي لي تاش بغون في بشرتي، دوكو خرج لي هذا. صراحه هو زوين، وصراحه غنعاود نشري، هو اللي غنعاود نشري باش نبقى نجربو هذا الصيف، حيتاش كيوافقني وكيجي مع البشره ديالي. لو دوزيام تروك اللي هو هذا ديال افون، لو نوترا افكت بيبي. صراحه هذا ما عنده صراحه سي با زعما بيبي كريم، قولي اون بتيت كريم كولوري، ما كدير حتى شي حاجه، ما عندها حتى افي. ما صراحه ما عجبنيش، جو نو فاليد با هذا ديال افون، مع ان عندي با مال دو برودوي ديال افون كيعجبوني. باغ اكزومبل لي بيرل ديالهم ديال فاراجو كيعجبوني، لي بارفان بعد منهم. مي هذا صراحه جو نو فاليد با، ما عجبنيش. ندوزكم لان اوتر فون دو تان، راه باقي عندي بزاف ديال لي فون دو تان ساليتهم حتى نعاود نديرهم لكم في ان اوتر. كاين هذا ديال ريمال، شوفوا كيموسخ، كنبقى نحطو في لا تروس مع لي كريون اي تو كيتوسخ.
هذا ديال ريميل صراحه كيف ما قلت لكم. هذا ديال ريميل الا بغيتي تغطيه ما تكونش كيف ما كنت كنقول لكم، هذا ديال ريميل صراحه الا بغيتي تغطيه ما تكونش اوفر وما كتكونش باينه بزاف، يعني بحال بوغ تو لي جور وما تبانيش اوفر. صراحه كنصحكم به، كيخلي مع عنده داك لي فيموس، كيخلي لو تان تيبان ناتوريل، ماشي كتبقاي تباني اوفر بزاف، بحال ستيل ديال ميبلين موس حتى هو اللي داير في هكا في لو بو ديالو. حتى هو صراحه كيعجبني، انا كيعجبوني لي برودوي موس حيتاش ما كيبينوكش اوفر، كيف ما كنقولوا ما كيبينوا ان تان ناتوريل، يعني احسن من لي زوطخ فون دو تان اللي كتباني بانك دايره فون دو تان. نرجعوا دابا نكملوا ان اوتر برودوي ديال الماكياج اللي هو هذا لو سكاندال اي ديال ريميل. حتى هو هاد الماسكارا زوينه، الشيته ديالها رونتها كلها غتكون خسرات الشيته ديالها. مي صراحه هاد سكاندال اي كلهم ديال ريميل زوينين، اما ماسكارا رخيصه و اون ميم طون كدير لي في ديالها. يعني الا بغيتو تشريو ان ماسكارا وبغيتو عندكم ان بتي بودجي وهذا، ننصحكم بهذه ديال ريميل، الي تري بيان. ندوزو لو كور دابا. هذا ديال دو بودي شوب، البير كوربوريل ديال لا ميرتي، ديال لا ميرتي. هذا كان عندي لو جيل دوش ديالو. هذا صراحه لا غام زوينه، كيعجبوني نجرب هكا ديال دو بودي شوب باش كنشوف لي سونتور. صراحه دو بودي شوب كيعجبوني في لي برودوي ديالهم. اول حاجه فيهم لودور زوينه، و اون بليس دو سا لي برودوي ديالهم افيكاس. بغيت مازال صراحه نجرب لا غام ديال فيتامين او ولا غام ديال لو تي، وان شاء الله حتى نمشي لفاس وغادي ناخذهم ان شاء الله ونجربهم ونرد عليكم. ندوزو لي سوان بور لو كور، دي باندوش اي تو سا اللي استعملت. اول باندوش اللي هو هذا بورجوا، صراحه هذا زوين اللي كيعجبو لودور ديال بومبلوموس د لاغروم ديال الحامض ايتو غيعجبو هذا. انا صراحه عجبني عشان كيعجبني تو سو كي سورتو في الصيف، كيعجبني تو سو كي اغروم، كيعجبني تو سو كي فيها شويه ديال النسمه د الحامض ايتو. مع بحال دابا في الشتاء ايتو ما كنستعملش هاد لي باندوش، كنستعمل اكثر لا فاني، كنستعمل اكثر الكوكو، كنستعمل اكثر دي فروي اللي ماشي ديال الصيف بالاحرى. وعندي اوسي هذا ديال ايفروشي اللي حتى هو ديال بومبلوموس تيم. صراحه هو فن، ريحته زوينه ونعاود نشريه ان شاء الله، بوركوا با. هذا صراحه هو جو فاليد، الي ريحته فنه، كتبقى في البدات كتحسي بالانتعاش ايتو صراحه. كاين ان اوتر برودوي ديال لو كور، صراحه هادو ديال فارماسي، هاد لي بروم صراحه شريتهم، كانوا عندي شي 3 سونتور صراحه هادي زوينه. وكاينه ان اوتر سونتور غرونا شويه حتى هي زوينه، جو لا فاليد. كاينه واحده اخرى ما كانتش عجبتني بزاف، مي الا لقيت تصاور دابا نحطهم لكم كيلكو باغ ايسي باش تعرفوهم. حتى هادو صراحه زوينين، رخاصين ما غاليينش، و اون ميم طون كيخليو الريحه زوينه في لو كور بالنسبه لهاد لي بروم. غندوزو دابا تو سو كي العينين ايتو. غنوريكم دو ديال كيف ما كتعرفوني انا كندير لي لونيت، مي لا بلوبار دو طون كندير لي لونتي. دوكو داكشي علاش كنستعمل بزاف ديال لي لونتي. واللي استعملت مؤخرا هو هذا افيزور الكبيره، واستعملت هذه الصغيره ديالها كنحطها باغفوا في الساكيتو. هذه لاكواسوف حتى هما صراحه هاد لي دو زوينين. هادي راه استعملت دو منها صغارين وهادي وعاد هادو، يعني دوكو كنستهلك صراحه. هادو ديال لافيزور صراحه زوينين، ما خفيف زوين زعما بوغ لي بيرسون اللي كيقلبوا على الماد لي لونتي تو، هادو يفون لافير. وندوزو دابا لاخر حاجه اللي غنهضر لكم عليها هما السنان.
نوريكم لي دونتيفريس اللي كندوز عليهم. لا بلوبار دو طون كنبقى ندور على حلقه على واحد لي دونتيفريس معينين. اول واحد كندور عليهم هو كريست تريدي وايت. هذا بيرل ديال بيرل، صراحه هو زوين، الله يعمرها دار، كيبيض السنان كيخليهم زوينين، ملي بيضين السنان وراه بيضين. كاين اوسي سلويلا اللي هاد ساليت اللي هو الوايت ناو. كاين اوسي الكولغيت حتى هو ساليتو بالحق، رميتو ما خليتوش، ديكو كولغيت احمر حتى هو وايت ديال التبييض. الا لقيت التصويره دابا نحطها لكم شي بلاصه هنايا. وصراحه اللي حمقني فيهم هو هذا الاورال بي. كان عندي دونتيفريس، وهذا اللي من بعد الدونتيفريس كديريه باش كي اكسيليري تبيض السنان. صراحه هذا افيكاس، زعما الا لقيتو شكون اللي يجيبوا لكم من برا ولا اي حاجه، راه هما دو باكي واحد فيه دو، واحد دونتيفريس وواحد هكا، واحد كديريه من بعد. صراحه كيبيض، انا ما بقيتش كنستعملو بزاف، مي فرانشمون كيبيض سناني. الا بقيتي كديريه يوميا بالليل كيف ما تيقولوا، انا كنت كنديرو غير في الليل دوكو كانوا بياضوا لي سناني. مي الا كنتي كديريه الصباح الليل يعني راه واشاك فوا فاش كتحكي سنانك راه كيعطي لي في بلوس. المهم نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم وما نكونش طولت عليكم بزاف، ونتمنى تكونوا استفدتوا من لي برودوي اللي هضرت لكم عليهم. كاينين صراحه دي فلوب وكاينين دي توب، مي هذه هي الدنيا يعني، ماشي كلشي كيجي معنا وماشي كلشي كيجي مع بشرتنا. المهم نتمنى نكون كنت خفيفه عليكم، ونقول لكم حتى الفيديو واحد اخر.